كونيكسيون اي ديسپونيبل. دونك الحاجه اللي كنخافوا منها هو اذا كانت الكونيكسيون ضعيفه غضرب لنا كلشي في الزيرو، نصدقوا عاودين شي مره اخرى ان شاء الله اللايف. دونك اول حاجه كنحيي جميع الاعضاء ديال لاكاديمي تكنيك دي زار كولينير. تعطلت عليكم تقريبا بواحد 12 دقيقه تقريبا باش نوجد اللايف اللي كنا غنتكلموا فيه ان شاء الله وبحول الله على لا فينوازغي اون جينيرال. جيسبر كلشي كيسمع مزيان. دونك الا كنتو كتسمعوا الصوت كلير واضح هذا هو ليسونسيال. سي بون. دونك فوالا اخر مره قبل ما نبدا اللايف نحاول نطلب من عند الله سبحانه وتعالى ان يتجاوز علينا هاد البلاء اللي عم به العالم كامل، ماشي غير المغرب. ملي كنقول هاد الوباء والبلاء بجوج راه قاس العالم كامل. دونك ما بقاش الكيسيون انا تمسلم يهودي نصراني مجوسي ولا جو سي با، مي هاد الساعه البشريه كلها في المحك. دونك نتمنى من عند الله سبحانه وتعالى انه يتجاوز عندنا هاد الوباء هذا وترجع المياه لمجراها ان شاء الله، ونرجعوا سالمين معافين لحياتنا الطبيعيه اللي كنا عليها ان شاء الله باذن الله. وهذا الشيء ما نطولوش فيه باذن الله. هذا هو المهم، هذا هو المهم، ما نزيدوش فيه الهضره بزاف. سي بون. حاجه اخرى دونك نتمنى كلشي كاين جالس في دارو، كلشي ملتزم بداكشي اللي تقال وداكشي اللي تقال من طرف الحكومه والدوله ديالنا. من كلشي ملتزم بالحجر الصحي ديالو حتى تدوز هاد ليبيديمي ان شاء الله بخير وعلى خير، ونرجعوا كما قلنا سالمين معافين باذن الله باذن الله باذن الله باذن الله. دونك كما قلت لكم دونك كنت واعدكم انا غنديروا له لايف على ود على سميتو على المشكل اللي كنا طرحناه، لو سونداج اللي كنا عطينا على ود شنو هو المشكل اللي كيوقع لك durant la fabrication de la pâte feuilletée levée. donc la pâte feuilletée levée c'est une pâte feuilletée اللي ما كتشابهش مع الباط فeuilletée simple. c'est-à-dire que la pâte feuilletée simple اللي معروفه اللي كيكون فيها لا ماتيير غراس ديالها وكيكون فيها الماء وكيكون فيها لا فارين ديالها وما كيكونش فيها بيان سور لا ليفور، العكس ديال لا بات فيتي لوفي اللي كتكون فيها لا ليفور واللي هي بلوتو صعيبه في الخدمه بارابور لا بات فيتي نورمال اللي كنستعملو في لي صال، اللي كنستعملو في لي كيش، في لي فولوفون، في لي شوسون اي انسي دو سويت. باغ كونطخ لا بات فيتي لوفي اللي بالخميره سي ان بتي بو ديفيسيل. سي مي كنقول difficile pour les amateurs, pour les femmes de foyer في la maison, mais très facile pour les professionnels. علاش ساهله لي بروفيسيونيل؟ نورمالمون راه كاين لي كونديسيون اللي كينجحوا الكرواسون بطبيعه الحال والبتي بان وكاع لي ديريف، كاع المشتقات ديال لا بات فيتي لوفي. دونك العجين المورق المخمور اللي كيكون فيه الخميره بطبيعه الحال. دونك في لا باتيسري وفي لا بولونجري، حنا نركزوا شويه على لا بولونجري باسكو درس عنده علاقه بلا بولونجري. دونك انه في لابوراتوار ديال الخدمه دونك كاين بزاف ديال الوسائل اللي كتسمح بالكرواسه بهذا المصطلح هذا تنجح وما يبقاش فيها صعوبه. يعني كتمشي لا بولونجري اللي في الدرب او اللي معروفه في الحي ديالكم ولا في المدينه ديالكم، وكتمشي كل صباح كتاخذها مع 8 الصباح ولا مع 7 الصباح سولون الوقت اللي كتبغي تفطر بها، كتلقاها في لا ميم كاليتي، كتلقاها توجور بداك الشيء اللي بغيتي. دونك والانسان كيبغي يطبق وكيبغي يتفنن وكيبغي يصوبها في الدار تو سامبلوم، كيبغي يصوبها في الدار. دونك كاين واحد كريتير لي هو مهم بزاف، هو درجه الحراره. راه ما كاين شي حاجه اخرى، درجه الحراره هي اللي كتحكم في لافينواس. درجه الحراره لا طومبيراتور هي اللي كتحكم في النجاح ديال لافينواس، ما كاين حتى شي حاجه اخرى. درجه الحراره
هذا هو المعضله الكبيره، المشكل اشكال كبير، وهو درجه الحراره. راهي لا فهمنا درجه الحراره اللي كنستعملوا اللي خاصنا نتقنوها ونفهموها، اكيد راه غنتحصلوا على اون بون فينوازري تو سامبلومون. هادشي غادي نشرحو ديغون لو لايف باذن الله. جو بونس لو لايف غيكون ان بتي بو لون، ما غادي نحاول نقسمو على جوج الى استدعى الضروره. مي حنا كما ولفنا نشرحوا الامور التقنيه. جو بونس لي بروفيسيونيل راهما معانا في لو جروب وعارفين هاد الامور، وماذا بهم ما يدخلوا في لي كومونتير ويعطيو الاراء ديالهم. مي كما قلنا لكم دونك نمشيو حنايا دون زين بولونجي في البوست ديال السيد اللي كيدير الفينوازري. سي بون المصطلح اللي كنطلقوا عليه حنا لي بروفيسيونيل في المغرب الكرواسي، هو هذا كنقول الكرواسي، يعني هو اللي كيصوب الكرواسه، دونك حرفتو كرواسي. دونك هادشي اللي كاين. هاد الكرواسي هذا سوا يكون ان تكنيسيان سوا يكون حريفي، يعني سواء ان تكنيسيان معلم تقنيات، يعني قرا لا بولونجري تكنيكمون، يعني ابتداء من الفن ديال من لا تكنولوجي دموني، يعني تقنيات المطاحن، وعرف يفرق ما بين لي تيب دو فارين، وعرف يفرق ما بين اي طومبيراتور دو باز وزيد ما بين الحريفي اللي تعلم الصنعه ولا تعلم الحرفه كما كنقولوا بالوراثه، وتبارك الله راه كيتقنوا وما اكثرهم هنا في المغرب. دونك حنا نشرحوا الامور التقنيه باذن الله، ونسميتو هذا ونحاول نبسطوا لكم الشغل باذن الله. جو بونس راه كلشي ان شاء الله غادي تنجح معاه. دونك اول حاجه في لا فينوازري كما قلنا الحراره. حنا الحراره غادي نخليوها ابري. غنجيو الاول اليمون اللي عندنا في لا بات ديالنا هو لا فارين. دونك لا فارين هنا في لا باتيسري في لا بولونجري كيستعملوا اون فارين ريش اون غلوتين، يعني لا فارين اللي كتستعمل في المخابز هي ماشي فارين اللي كتلقاها في مرجان ولا كتلقاها في كارفور ولا كتلقاها في تقداو، نو. كتجي هاد لا فارين من مطاحين معروفه الصعيد الوطني، بحال المطاحن ديال ريكا ماروك، بحال امغالا، بحال كنز، بحال بزاف ديال بحال تريا. دونك هما عندهم دي سبيسيال فارين سبيسيال بور فينوازري. دونك هاد لا فارين سبيسيال بور فينوازري اصلا كتكون هي تري ريش اون غلوتين، يعني غنيه بالغلوتين. دونك هذه من جهه. دونك قلنا اون فارين دو لوكس دقيق ممتاز غني بالغلوتين، يعني اي واحد كيبغي يصوب فينوازري بالدقيق ديال فارين دو فلور، يعني دقيق النواره ولا دقيق الحلويات، ما يحاولش ما غاديش تعطيه الريزولطا اللي حنا كنقلبوا عليه. دونك هذا غلط. دونك يقولوا الناس راه بوسيبل هادشي في لا بولونجري واللي ما غيرقاش في الدار، راه كاين دي فارين لي الكاليتي ديالهم تبارك الله زوينه و كغيش اون غلوتين. على ذكر المثال امغاليطا فارين دو لوكس، او لا تريا فارين دو لوكس، او لا الاتقان حتى هي فارين دو لوكس. غير كنقول فارين دو لوكس يعني الدقيق الممتاز خاص بالخبازه ماشي خاص بالحلويات. سي بون خاص بالخبازه. دونك المهم عندنا دابا ليليمون اسونسيال دون لا ريوسيت دون فينوازري c'est d'avoir une farine riche en gluten. Donc le gluten هو اول حاجه. دونك فين كنلقاو الجلوتين نلقاو dans une farine très riche. Donc هذا le facteur numéro 1. donc قلنا une farine. le facteur numéro 2 دونك حنا باقي ما ندويش معكم مع الحراره، مي انا نكمل لكم. دونك لو فاكتور نيميرو 2 c'est avoir un bon pétrin. normalement le pétrin كنقولوا البيتران هي العجانه. دونك في لا باتيسري في لا بولونجري عندهم ان بيتران. دونك لو بيتران اللي كيعجنوا به لا بات ديالهم كيكون بيتران اسبيرال. دونك بيتران اسبيرال فيه دو فيتيس. دونك كيخدم l'alimentation 380. دونك فيه une première vitesse ça sert à un phrasage et la deuxième vitesse ça sert à un pétrissage. donc un pétrissage amélioré. donc هادشي كله
باقي لحد الان غادي معكم تدريجيا، جو بونس ما نطولش عليكم بزاف، مي استافدوا تاخذوا معلومات. ابخي راه غنجوج معكم لي كيسيون ديالكم ان شاء الله باذن الله، راه ديجا قيتهم كاملين وانا غادي نجاوب لك عليهم. دونك انا غير كنعطيك واحد النبذه على طريقه لا فابريكاسيون لا تكنولوجي دو لا بريباراسيون دو لا فينوازري. دونك قلنا لا فارين، دزنا دابا لا ماشين دونك ان بيتران. دونك لو بيتران اللي عندنا اسبيرال، سيتادير واحد ماشي عجانه، ماشي كيتشين ايد، ماشي كين وود، ماشي ان روبو ميلانجور، مي سي ان بيتران. هاد لو بيتران هذا عنده اون فورس موتور كبير بزاف، كيخدم لاباط مزيان، يعني يعجنها حتى كيخرج ليلاسيسيتي. حيت الا ما كانش ان بون بيتران on va pas arriver ce qu'on appelle l'élasticité de la pâte. donc هاد l'élasticité كتحكم فيها لو بيتران. كل ما كان عندنا ان بون بيتران on va avoir une élasticité de la pâte تكون مزيانه. دونك المطاطيه تكون عجينه مطاطيه. دونك فوالا. دونك قلنا لا فارين بيكون ان استونسيل ولا واحد الماكينه اللي مهمه باش تعطينا داكشي اللي بغينا. دونك فوالا جوسكا ماتون انا كنمشي معكم تدريجيا. دونك يا ابخي قلنا لا فارين، قلنا لا ماشين، دابا كندوزو لا ليفور. دونك لا ليفور الخميره دو بريفيرونس كون ديما لا ليفور اللي كنستعملو تكون اون فارين بيولوجيك، بعدو على لي فارين لي ليفور بلوتو لي ليفور يكونوا بيولوجيك فري، ما يكونش ديزيدراتي، ما تكونش داك الخميره حبيبات ولا مجففه. دونك باسكو الخميره المجففه بعض المرات شنو كيوقع وهو كتكون خاصك تحييها، خاصك اكتيفيها. دونك دو توجور اكتيفي سيت لا ليفور ديزيدراتي. كومون اون لاكتيف؟ نورمالمون كان اكتيفيها بشويه الماء وشويه السكر جوست بوغ تحيي ديك الخميره باش تخدم، باش انت تعطيها الماء، تعطيها الرطوبه فين تقوى. البروبليم هو بعض المرات كيوقع الناس، انا كنلاحظو كنشوفها بزاف، انا هو داك لا ليفور ديزيدراتي كيلوحها ديريكتومون في لاباط، يا ابخي كتخدم وما كتعطيش المفعول. دونك لا on opte toujours pour une levure biologique fraîche. Donc il faut noter ça. La levure de boulangère ou la levure de bière ou la librité تسميوها عندها اسماء كثيره. La levure biologique تكون fraîche. La déshydraté انا في l'accadémie technique ولا في لو سونتر ديال اللي كنسيرو ولا. دونك انا شتي توجور كونتر في لي زابرونتي اللي عندي ولا في الطلبه اللي عندي انه يخدم بلا ليفور ديزيدراتي. ومرات تبارك الله راهم عارفين الامور اللي كيستعمل لا ليفور ديزيدراتي غالبا كيكونش النتيجه كما خاصها تكون. هادشي اللي كاين. دونك نحاولوا عافاكم نكملوا الموضوع ديالنا. دونك دزنا على لا فارين، دزنا على لا ماشين، دزنا على ليفور. دونك شنو لي كومبوزون اخرين خاصنا نشوفوا في لاباط ديالنا؟ دونك عندنا الماء. دونك الماء دابا صافي دخلنا اوتوماتيكمون الحراره. دونك نورمالمون لاباط سي كوا اون بات لين دو ترompe، راه كاين الماء والدقيق كنجمعو كتكون عندنا اون بات. فوالا. دونك ندوزو دابا الماء اللي عنده اوتوماتيكمون مع عنده علاقه مع الحراره. اوكي. القاعده كتقول، عقلوا على هذه القاعده، في لاباط ديال اون فينوازري ولا حتى لا باط بان خاص لو بيتريساج او فان دو بيتريساج تسالي عجينتك كامله خاصها ما ديباسيش نورمالمون 25 دوغري. خاص ملي تعبر لاباط التمبيراتور ديالها ما تفوتش 25 دوغري، باسكو الا فات 25 دوغري لوحه يعاود واحد العجينه اخرى تحاولش معها مازال. هادشي اللي كاين. اون بون باط ديال لا فينوازري هي اللي كتكون الحراره ديالها ما بين 20 حتى 23، ما بين 20 حتى 23. الا حاولنا نضبطوا لاباط ديالنا او فان بيتريساج، يعني عجناها وقادينا الامور ديالنا وبقات لنا الحراره ديال لاباط ديالنا 20 23، يكونوا على يقين غتحصلوا على اون بون تري بون فينوازري. باسكو الا ديباسات لكم لو 25 دوغري اشنو كيطرا؟ ان الخميره كتاكتيفا. ملي كتاكتيفا الخميره كتبدا تخدم دوك لي زانزيم اللي كاين في الدقيق، سميتو التحلل التفكك، يعني لي زانزيم كيبدا يقطعوا داك الجلوتين. دونك هادشي شي تري شيميك
تنشرحوه لكم بطريقه مبسطه. الناس اللي قارين الكيمياء يكونوا يعرفوا هادشي. المهم الى ما خد الى الخميره تلقات لي زونزيم ديالها او دولا دو 25 دوغري، بدا لي زونزيم كيقطعوا لي بروتين. دونك لي بروتين الجلوتين اللي عندكم في لاباط كيبدا تقطعوا ديك الخميره. سيتادير داك الشيء علاش بعض المرات ملي كتخمر ليك لاباط بزاف وكتبدا تعطيها لي تور كتبدا ديباسي، انت كتعطيها لي تور هي كتشقق اولا كتطلع الزبده ولا كتخرج الزبده، ولا فاش كتدخلها الفران كطيب ابخي ملي كتبلك هي تنفخات ما كتشفش اولا كتشقق. بزاف ديال لي فاكتور اللي قريت كاملين في لو سونداج. C'est à cause que vous avez dépassé la température, c'est-à-dire vous avez dépassé la température de base ديال la pâte اللي عندكم، ديال la pâte اللي عندكم مازال رفتوها. دونك كتبقى القاعده العامه كيفاش حنا نشوفوا كيفاش حنا نضبطوا la température de base ديال لا فينوازري. سي تري فاسيل. اول حاجه كتدخل المطبخ ديالك في لا ميزون ديالك كتاخذ ان ترمومتر. ان ترمومتر باغ اكزومبل تشدو معايا ان بتي ستيلو كوم سا ونوتيو معايا كو اول حاجه كتدخل سي تري كومبليكي مي سي كوم سا. الا بغيتي راه هذاك في لو بروفيسيونيل في لا بولونجي في كوم سا، il respecte هاد لي شوز هادو باش كتبقى سميتو كتبقى دو لا ميم كاليتي شاك جور ديما. لا كاليتي نو شونج با ما كتبدلش. دونك الا كنا حنا بغينا نحصلوا على واحد النتيجه اللي هي مرضيه دونك on prend un petit stylo tout simplement. Après on va voir normalement la température de base اللي كيعطيها لينا le technicien. Par exemple la température d'une base ديال لا فينوازيلي عطيتكم نورمالمون في ليتر نقولوا 58 دوغري. 58 دوغري تكتبوها كلكم 58 دوغري في فيش تكنيك. نورمالمون شاك تكنيسيان اللي كيبغي يعطيني فيش تكنيك يدوا يدوني اون تمبيراتور دو باز، خاص يعطي واحد لا تمبيراتور دو باز ديال داك لا فيش تكنيك ديالو. دونك 58 دونك 58 هي لا تمبيراتور دو باز. شادين معايا امور 58 داكور. 58 دخلتوا ولا ديروا نتوما باش ما تجيكمش القضيه صعبه ديروا 50 دوغري. نورمالمون الفينوازي 50 حتى ل 60 دونك 50 حتى ل 60. الخبز كيكون بلو طالعه لا تمبيراتور ما ديباس با 70. دونك هادشي ما نتوما ما تعرفوش كيعرفوه الناس لي تكنيسيان ديال المطاحين، الناس ديال لي تكنيسيان ديال المطاحين. راه شاك تيب دو فارين عنده اون تمبيراتور دو باز ديالو. اون توكا باش نعطيكم طريقه سهله. دونك 50 نديرو حنا 50 دخلتي المطبخ ديالك هزيتي الترمومتر ديالك لقيتي باغ اكزومبل عندك واحد 20 دوغري. سي بون عندك 20 دوغري داكور 20 دوغري. كانت عندك لا فارين ديالك هزيتيها عبرتيها التمبيراتور ديالها لقيتيها حتى هي 20. دونك قلنا 20 دوغري في لوكال اللي كتخدم فيه و 20 دوغري la température de la farine. Donc 20 plus 20 c'est 40. C'est bon. Donc 20 plus 20 c'est 40. نقصوها من 50 شحال كتعطيك 10. دونك الماء اولا الحليب اللي غتعجن به ولا البيض اللي غتعجن به خاصها تكون فيه 10 دوغري 10 درجات. دونك 10 درجات. دونك هذه القاعده العامه باش انت كتحصل باش لاباط ديالكم فان دو بيتريساج ما ديباسيش 25 دوغري. سي بون. دونك هذه القاعده العامه. سي كوم سا لا تمبيراتور دو باز. الا شوف لي لايف ولا شوف لي بليتو لي ستوري ولا شوف الخدمه ديالي اللي كنخدم انا جو ريسبكت توجور ما تمبيراتور دو باز كل مره. حيت الا كنت كندير كل نهار على المزاج ديالي ولا ما كنطبقش هذه ما تخرجش ليا الفينوازري ديالي كما بغيتها. مره تخرج ليا مدقصه مره تخرج ليا معجنه مره تخرج ليا با ما دوش مي باسكو autant que moi que je respecte la température de base اللي عندي je reçois une bonne qualité en fin de cuisson. سي بون. دونك عندنا كيما قلت لا تمبيراتور دو باز ديما عقلو كتمشي ما بين 50 حتى ل 60. دونك ما بين 50 حتى ل 60 بالنسبه للفينوازري، ما بين 55 حتى ل 72 73 بالنسبه لي بان سبيسيو. دونك هادشي حنا كنقراو في المراجع ديال المطاحين. كنقول لك المطاحين اتونسيون المطاحين حيت العلوم ديال المطاحين لا سيونس موني بوحدها سي اون سيونس لي شي نهار جو سي با بوسيبل ان جور نهضر لكم عليها ونشرح لكم با مال دو شونس وفيها شي تعمق بزاف. دونك هادشي اللي كاين. دونك قلنا حنا نعطيكم مثال سينو ايوا ما بغيتوش نتوما ديروا هاد الخدمه هادي كامله مالنا على هاد الصداع هذا كامل 50 عبر نجبد الترمومتر نجبد هادي من هنا في المغرب ماشي مشكله
حنا انفيتيو هادشي كامل. الشركات اللوزينات اللي كيصوبوا لا فينوازري سورجولي بحال شركه بانسي ديال لاغريادير و انسي دو سويت، راه ما كيعجنوا بالما متلج تو سامبلومون. هاد كيما بغات تكون سواء تكون الحراره 30 40 50 درجه، شد الماء اللي غتعجن به ولا الحليب اللي غتعجن به تكون فيه درجه الحراره ديالو ما بين 3 حتى 6 دوغري. صافي هنيتي راسك الا عجنتي ب 6 دوغري ولا 3 دوغري سي فري غادي تكون تحصل على النتيجه امبيكابل، غير هو تعطل شويه في لاكتيفاسيون ديال لا لوفور. Si on retarde bien sûr l'activation de la levure, on va pas avoir un bon goût. كذاك الجو زوين ديال الفينواز اللي كتضربك كتخرج. دونك حيت لا ليفور راه ماشي هو سي ان اجون ديال لو فون زعما ماده سميتو عامل رفع، مي سي اوسي ان اجون دو غو اللي كيعطي لو غو. دونك هذيك الريحه اللي كتعطيك النيف كتدخل الباتيسري كتشم ديك الريحه ديال الفينواز غير سي لا ليفور سورتو لي بريوش. دونك لي بريوش راه يا بروسيس بور افوار ان بون غو. سمحوا لي بزاف على القضيه ديال كندوي بزربه، مي انا جو ريسوا توجور لي سالو كوم سا. انا كندوز لي سالو كيما كيقول لك سلام على الطعام، راه كندوي على الماكله تو سامبلومون لا فينوازري. دونك هادشي انا كنعطيكم الخلاصه تقريبا دون لاسبي دان تكنيسيان. انا كنهضر معكم اوطون كان تكنيسيان، مي ابخي انا نهضر معكم اوطون كان ما نعرفش، انا نهضر معكم اوطون كان نوم دو فوايي، ما نقولش لكم فام دو فوايي. انا في الدار دابا، انا راه معكم في الحجر الصحي تاعنا، راه فابريك اشنو غنقدروا نصوبوا في الدار. ابخي انا نهضر معكم بهاد اللغه ديال الدار ابخي. دونك فوالا دابا هنا كنهضر معكم اوطون كان تكنيسيان، مي ابخي نهضروا هضره ديال الدار. هادشي اللي كاين، نهضروا هضره ديال الدار، نهضروا اشنو عندنا في الدار. لا حنا كيما بدينا بان سوجي ان بتي بو تكنيك، مي ابخي اون فا بارلي اشنو عندنا في الدار. شنو في الدار واحد منكم، واحد من الناس، نتوما وانا بحال ما كاينش فرق. دونك ابخي نهضروا بهذه اللغه هذه بهذه المصطلحات هذا انسي دو سويت. دونك قلنا نكملوا على لو لايف ديالنا. دونك قلنا que la température de base. Donc il a maintenant de la température de base. La pâtisserie, la boulangerie bien sûr, ma qui la température de base. Et celui de refroid, plutôt un refroidisseur. نشرح لكم هذاك الشيء. خاصكم تدخلوا للباتيسري وتشوفوا عندهم ان ريفرواديسور ليي او بيترين، يعني واحد الماده ديال التبريد كتبرد الماء مبرونشيه ديريكتومون مع العجانه، هي اللي كتعطي الماء بلا دوز ديال البروده باش كتبرد لاباط. هذا الشيء هو مش خدامين، حيت هنا في المغرب ما خدامينش بهاد لي طومبيراتور دو باز. حسب هذه خدامين بان ريفرواديسور ديال الماء هو اللي كيبرد لاباط باش لاباط. دونك لاحظتوا معايا واحد القضيه كو لو سيكريت لا ريوسيت. Deuxième, je pense plutôt le troisième secret. قلنا la farine, قلنا l'ustensile والأداة باش كنخدمو. Troisième des choses, la température ديال la farine. الحرارة. C'est bon. Donc, هاد les trois choses, c'est des facteurs principaux. يعني الأسباب الرئيسية. Donc, voilà. حيدو هادو دابا ندوزو un petit peu façonnage, tout ce qui est technique. خدمة. Donc, voilà, après la pâte dedans, elle est bien froide, il ne dépasse pas les 25 degrés, élastique, c'est-à-dire quand tu as la pâte d'elle, tu as un voile, يعني كتطرف ديك التيسيو كوم سا كدير واحد الطرف كتبان لا بات راه داير ان فوال زيف، يعني كتجبدها ماشي تجبد اون باطوط كتقطع لك. شوف الناس العيالات تبارك الله عليهم، الناس اللي كتعجن المسمن مزيان، راه اللي كتعجن المسمن مزيان ولا بات ديال المسمن كتخرج لها امبيكابل الاستيك، اكيد غادي تخرج لها لا بات ديال لا فينوازي امبيكابل. دونك الا حنا هادشي كله غادي نشرح لكم ابخي في الفقره الثانيه. ابخي دابا خلينا في لو كوتي تكنيك. دونك خلينا في لو كوتي تكنيك. دونك قلنا سالينا من لي 3 فاز الاولانيين. قلنا لا فارين، اللي قلنا البيتران الماتريال باش غنعجنو خاصو يكون مزيان باسكو باش يقول يعطينا لا فورس لاباط. وقلنا لا طومبيراتور اللي كتجينا في الليكيد اللي كيبرد لاباط تو سامبلومون اللي كيعجن ليكيدي لاباط. ابخي انا ما كنركزش بزاف على
على التكنيك باسكو الا نركز عليكم على التكنيك ندخل على بزاف د الامور وماشي هو الموضوع ديالنا بوسيبل نهضروا في اون اوتر فوا ان شاء الله تو سكي تكنيك سيل فو بلاي دونك لا اون ديسكوت سور le phénomène اللي عندكم on doit le réparer voilà on doit réparer le phénomène اللي عندكم هذا المشكل اللي وقع لكم on doit le corriger هذا هو الاساس ديال اللايف et après شي نهار نهضروا على les technologies de base ديال la boulangerie mais maintenant on se focalise s'il vous plaît sur هاد الاسئله اللي جمعت ديالكم باش نجاوبكم عليها donc après, donc, on a les facteurs. Après, on a d'abord le façonnage, la façon de travailler, la mise en œuvre de la viennoiserie. Donc, normalement, une fois la pâte comme Berda, là, qui est le troisième, plutôt le quatrième facteur de la réussite d'une viennoiserie. Donc, le quatrième facteur de la réussite d'une viennoiserie, c'est la matière grasse. La matière grasse qu'on incorpore dans la pâte. Il y a le mètre de données, elle est العجينة. Donc, normalement, on a في المغرب كنستعملوا deux sources ou deux types de matière grasse, soit الزبدة, soit le margarine. Donc, الزبدة. Mais quand on dit الزبدة, le beurre, c'est à base animale. Mais quand on dit la margarine, c'est des huiles végétaux. Voilà, donc الزبدة مستخلصات نباتية. C'est bon. Voilà. Je pense que في الدول الأوروبية ما كيستعملوش المارغارين. Je pense quelques-uns كيستعملوا le sando, c'est une graisse à base de porc. Mais ما علمش الكلمة ديال المارغارين في لا فينوازري مي سي كو دو بور سبيسيال. الناس كيعشقوا لا فينوازري راه كياكلوها بزبدة سبيسيال, زبدة انيمال بيور بور. هادو هما الناس اللي كيما يقولوا العلماء ديال لا فينوازري باسكو les défauts de la margarine كتار ou les défauts du beurre animal قلال. Moi je vais expliquer tout ça. Donc après كاين قلت لكم كتجيو le façonnage. Donc كناخذوا la pâte ديالنا déjà élastique. هنا il faut toujours le technicien, le boulanger كيشوف la température ديال la pâte ديالو. Par exemple la pâte اللي تعجنات كيعبرها. Une fois qu'il y a barra, il ne faut pas dépasser les 20 degrés, les 25 degrés. D'accord, مزيان. Et elle lui donne un petit repos, كيعطيها واحد لو غابة بحال هكا, كيعطيها un pointage, un petit pointage. ولكن البوانتاج فين خاصو يكون؟ ما يكونش في la température ambiante. Le pointage يكون في الكونجيلاتور ولا في الثلاجة. la pâte ديالكم خاصها تنزل لا تمبيراتور ماشي تطلع لا تمبيراتور. علاش؟ خاصكم تيكيليبريو لا تمبيراتور ديال الزبده لا ماتيير غراس اللي غتانكوربوريو في لا بات تكون ايكيليبري. ما تكونش لا بات عندكم باغ اكزومبل 25 دوغري والزبده عندكم 3 دوغري. لا سي ان بروبليم. لا سي ان بروبليم. لا ما تقدرش انت الزبده ديجا 3 دوغري وانت غضارب معها تخشيها في الزبده. دونك هنا غيكون واحد ديزيكيليبراج ديال لا تمبيراتور. اون دوا توجور تاخذ ديك الزبده ديالك تحاول تحطها في لا تمبيراتور امبيونط تكون ايكيتابل مع لا تمبيراتور ديال لا بات ديالك. دونك اشنو العمليه اللي كيقوم بها لو بولونجي ولا اللي كيصوب لا فينوازري؟ وهو كياخذ الزبده كيضربها بالرولو مزيان حتى كي لا غون ماليابل و الاستيك. يعني الزبده خاصها تضرب كتكون بواحد كتكون صلبه في الثلاجه. بان فوا كيخرجها لو بروفيسيونال كيضربها بالمدلك مزيان حتى كتغاموله كتولي بحال بلاستيك كتكون الاستيك. دونك ديجا لا بات عندكم اتونسيون عقلوا لا بات ديال لا بولونجري ديال لا فينوازري نورمالمون خاصها تكون اون بات ما هي قاصحه ما هي جاريه بزاف. وانا بعض المرات ما كاينش مشكل شي تكون جاريه لقاو لها الحل ما تكونش قاصحه باسكو كانت قاصحه سي فوتو ما غاديش تطلع لكم بون فينوازري. تكون رطبه وجاريه شويه وصافي غادي تطلع لكم فينوازري ما طلعش بواحد ان سيغتان فوليوم مي غادي تكون فويتي غادي تكون مزيانه تكون دي زاباس. باغ كونط الا كانت لاباط قاصحه لي فاكتور اللي كتبتوا ليا والمشاكل اللي كتبتوا لي حنا كنرجعوا لهم دابا نيت. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك اون فوا كنوصلوا لهاد اننا باقي لحد الان كندوي على لو كوتي بروفيسيونيل. انا ماشي الزبده كيخشيها في لاباط ديالو. دونك ان بورتفوي كيسد تو سامبلومون اي ابري كيدوزها في اون ماشين. دابا رجعنا لا ماشين
كيرجع في لا ماشين سميتها لامينوار، الوراقه فيها دو سيلندر كبار، كدير ليبيسور اللي بغيتي في لاباط ديالك وكتسرح لاباط ديالك. دونك كتعطيها نورمالمون وي شيف la même consistance que la pâte. Donc le beurre même consistance que la pâte ديال سميتو la détrempe. La consistance de la matière grasse doit un petit peu, on peut dire, ouais, la même consistance de la détrempe. Il y a la détrempe, il y a les gènes. Donc voilà. Après là, qui doit une machine qui s'appelle la ménoire. Donc la ménoire qui a normalement un tour simple et un tour double ou 3 tours simples. Donc soit qui a un tour simple après qui je mets oui ou un petit repos pour le congélateur. Après qui خرج من الكونجيلاتور كتعطيها ان دوزيام تور اللي هو دوبل او سوا اللي سهله اللي الناس اللي كي سميتو اللي تجيهم سهله بزاف هي اللي عطاو 3 ديال لي تور سامبل وصافي. باسكو بلوس انت كتعطي لي بلي في لاباط ولاباط كتولي كوستو كتولي صحيحه، كطيح الكتاف الا كنتي كدلكها بيديك ولا كتخرج على لي سيلندر ديال لا مينوار. Donc 3 les tours simples c'est mieux. 3 les tours simples c'est mieux. Donc voilà. Jusqu'à là on est bien. Donc après راه كيخدم في لا مينوار ديالو. Donc لا مينوار بالعكس ان الليد ديالك لا مينوار كتعطيك كتسرح لاباط بدون فاصون هوموجين، يعني لي سيلندر اللي كيضربوا لاباط كيضربوها بطريقه مقاده. يعني ماشي نتا كتهز رولو باغ اكزومبل وكتورك حتى كتكروفي لي بول دير اللي كاين في لاباط وكتدخل في الطبقه الاولى مع الطبقه الثانيه مع الطبقه الثالثه وكتسد الفيطاج من كثر الجهد اللي كتعطيها كتخرج على لاباط. Donc voilà. Donc oui chef, donc ça favorise le bon développement durant la cuisson, c'est normal. Donc là surtout la ménoire كتعطي هذا الدور هذا بيان سور من غير لا مينوار. دونك لا ماتيير غراس هما الناس اللي عندنا هنا في الاكاديميه راه غادي يفهموا كل لا ماتيير غراس فيه هذاك 16% ديال الماء، حيت 82% ماده دهنيه وهذاك 16% هذاك 16% اللي كتبقى ماده فيها الماء. الو هذاك الماء مع دورون لا كويسون كيتبخر، ماشي كيتبخر هو اللي كيعطي داك الفيولاج. هذاك الفيولاج اللي كتشوفوا في كتجي الفينوازي مشهده من الداخل. دونك فو بون شوازير ان بون بور، هذاك هو اللي كيعطي الفيولاج ديال لاباط. داكور. دونك فوالا جوسكا ماتنون حنا شرحنا تقنيا ماشي شرحت لكم بطريقه معمقه، مي بون انا شرحت باللي قدرت نشرحوا لكم باسكو ما عندناش الوقت بزاف. مي غندوزو بيان سور الاسئله ديالكم اللي كنتو قلتوا لي. ندوزو دابا الخدمه ديال الدار، دابا نساو عليا البروفيسيونيل، نساو عليا الطابليه، نساو عليا هذاك الشيء شنو عندكم دابا نتوما في الدار. دابا نهضروا من وجهات المنزل اشنو كاين في الدار. واخا السؤال الاول اللي كنت لقيت ديك المره، ثقيله من الداخل ومعجنه. هذا اللي كيصوب الكرواسه في الدار كتقال لي كتجيه ثقيله من الداخل ومعجنه. داكور. هذا باش نشرح لكم ثقيله من الداخل، يعني حيت انا كنتلقى الاسئله ما كنلقاش انا واحد كنتخيل ثقيله من الداخل يعني مدقصه ومعجنه. يعني فاش كتحل الكرواسه من الداخل كتلقاها دايره بحال الخبز، بحال يعني ما ماشي كرواسه، خبزه وصافي. واخا داكور. شنو المشكل ديال هذا الحل ديال هذا؟ انا تو سامبلومون كو ما تختارش لا فارين اكزاكت ديال لا فينوازري. ثاني حاجه كثرتي ليها وقت ديال التخمام، بقيتي كتسناها تخمر وهي كتخمر وميم طون كتكون اللبابه، حيت باسكو الفينوازري التيفو ديالها الا فاتت الخميره فاتت التخمار كدير اللبابه، كدير لامي بحال بان دومي، بحال الخبز، بحال بريوش. كتجي بريوش عندها لا طوندونس بريوش اكثر ما هي فينوازري. دونك فوالا فوتي الخميره
هادو لي فاكتور، انا كنعطيك لي فاكتور. فوتي الخميره، ما استعملتيش الدقيق غيشون غلوتين، سي بون. انها ما خداتش حقها في الطياب، سيتادير كيفاش ما خداتش حقها في الطياب؟ دخلتيها في الفران عادي، دخلت الفران كطيب كتنفخ، مي طب الفران حمرها لك من لاسبي ديالها، مي باقي ما دخلتش لا طومبيراتور على لانتيرنور في الوسط باش تكمل الطياب ديالها. دونك هما لي فاكتور شرحتهم. ندوزو للسؤال صعوبة في التوراق. دونك هانتو جاوبت على السؤال الاول، صعوبة في التوراق. داكوغ، صعوبة في التوراق. انا لحد الان كتعطوني اسئله وما كتشرحوش لي كيفاش هاد صعوبة التوراق. واخا داكوغ، انا نشرح صعوبة التوراق. باغ اكزومبل شديتي لاباط ديالك، خشيتي فيها لا ماتيير غراس ديالك ولقيتي صعوبة التوراق. شنو صعوبة التوراق؟ اول صعوبة التوراق، خديتي لاباط كتدفعي لاباط، كدير ودنين، كتجبد ودن من هنا وودن من الهي، اولا كتلصق لك تحت في الرخامه، ولا كتلصق لك في المدلك، خصك كل مره تحكي المدلك، ولا كتشبعيها دقيق. هذاك تلقى صعوبه في التوراق، هذاك صعوبه في التوراق. او بعض المرات انت كضربيها وكتخرج لك، كضربي بمدلك تبان لك واحد الزبده خرجت من هنايا وانا. دونك انا هادشي اللي كنتخيل انا صعوبه التوراق. انا الاسئله اللي كنتوصل بها ما كتشرحوش ليا فاش انا نشرح. داكور، صعوبة التوراق سي بون. صعوبة التوراق ارجعوا لو ميم شوز اللي قال السيد الشيف معنا ديال مدرسة المحمدية، راهو معنا متصل معنا في اللايف. فوالا قال لك خاصك تكون لا كونسيستونس ديال الزبده هي لا كونسيستونس ديال لاباط بجوج. لا كونسيستونس ديال العجينه هي لا كونسيستونس ديال لاباط، يعني الزبده الهيئه ديالها ولا مش نسي با نشرح لك بالعربيه، الكثافه ديالها ولا جو سي با، تكون هي اللي في لاباط. كانت الزبده رطبه تكون العجينه رطبه هكا باش الزبده تمشي مع لاباط وما يبقاش عندك صعوبه في التوراق. باغ كونطخ الا كانت الزبده قاصحه ولا باط قاصحه بجوج قاصحين، اش كضرب الزبده كتبان لك تطفش الزبده اللي كتخرج من الجنب ولا كتخرج من هنا، حيت باسكو لا كونسيستونس ديال لاباط عندك قاصحه. سي بون. الا كانت العجينه قاصحه والزبده قاصحه، الزبده كتيميغري كتخرج وي القوام ميرسي بوكو كتخرج من جناب. دونك باغ كونطخ الا كانت الزبده عاوتاني تخومو بزاف وكانت العجينه قاصحه حتى هي، كنقول العجينه قاصحه، اين فوا كتسرح لاباط كتبان لك العجينه كتلصق لك في المدلك، كضربها كتلصق لك في المدلك. هنا العجينه ما كتشابهش مع الزبده. او بعض المرات كتكون العجينه رطبه بزاف، سي با رطبه مزيانه، كتجي حتى الزبده كتلقاها مزيانه، غير اون فوا كضرب لي تور ديالك اشنو كيطرا كتبدا تندي، باسكو لا ماتير غراس اللي استعملتي فيها الماء، يعني استعملتي واحد الزبده اللي ماشي خاصه للتوراق، يعني استعملتي واحد بوغ اليجي فيه 60% في الماتير غراس. دونك انت كتضرب لاباط ديالك وهي كتفزق. دونك جو بونس شرحنا الفاك النيميرو 1 صعوبة التوراق، نيميرو 2. داكور، ندوزو لا تروازيام كيسيون. دونك فرن منزلي والغاز، طريقة الطهي في الفرن المنزلي او الغاز. دونك نورمالمون نجيو الفران، حيت انا كما قلت لكم ما تعمقتش مليكم بزاف في لاسبي تكنيك، مي انا حاولت نشوف معكم سكو فوزافي دون لا ميزون، شنو عندكم في الدار، الطريقه باش تخدم في الدار. دونك فرن منزلي غازي وكهربائي ماشي مشكل، طريقه الطياب. دونك بالنسبه للفران، الناس اللي عندهم الفران المنزلي في الدار باغ اكزومبل ديال الغاز عفيفي تيفولي اللي بغيتو، ناس الفران البلدي. دونك الطريقه ديال الطياب ديالو نورمالمون راه كتشعل العافيه من التحت متوسطه، سي بون، العافيه من التحت متوسطه والعافيه من الفوق ضعيفه. ضروري ماشي دير الغلط ديالك انك تشعل ليه غير من التحت تدوز واحد من المده ديال الطياب وطفيه من التحت وتشعل من الفوق. لا، لا فينوازري كتبغي عافيه متوسطه من التحت وعافيه مهيله، حيت باسكو لو ديفلوبمون لي غيون عندك اون شالو ستاتيك خاصها تنزل
من التحت وطلع، تنزل من الفوق وطلع من التحت، باش كتعطي ديك لافينوازغي كتبقى تنفخ وكتعطي الفوليوم. الا ما عطيتيها شطيه في الفران منزلي ديال الغاز راه ما غتصدقش لك. كنجيو لي فور الكتريك اللي ما هي تكونوش لا شالور تورنونط، لا ميم شوز، كتكون الحراره ديال الطياب كتشعل الفران ديالك من التحت وكتشعل ليه من الفوق. دونك لا طومبيراتور هنا ما غاتعطيش 180، ما غاتعطيش 170، غاتعطي تقريبا 140 حتى ل 150، باسكو الا عطيتي 180 غادي تشوط وغادي تحرق وغادي تجيك كيما قلنا تجيك ثقيله من الداخل ومعجنه وما خداماش لك. دونك فوالا، دونك هادو لي تكنيك الناس اللي ما عندهمش لي فور ار بولسي يعني لا شالور تورنونط. مي في الحقيقه ان لا فينوازري كتبغي اون شالور تورنونط، كتبغي لا شالور تورنونط، كتبغي لير بولسي اللي كيوزع الحراره بطريقه منظمه بطريقه هوموجين وكيعطي لو بون ديفلوبمون دو لا بات دورون لا كويسون. باسكو الا ما كانش باغ اكزومبل هاد الفاكتور هذا un petit peu c'est très difficile. فينوازغي غيكون عندهم لا طوندونس ان بتي بو بريوشي، يعني ما يكونش عندكم نورمالمون اللي كيطيب بالفران ديال الدار لا الفران عادي لا شالور ستاتيك يعني الفوق والتحت هذا غادي تخرج لي ما يكونش عنده لا فيولاج. تري ديفيسيل دافوار كرواسه الفيولي عاد تجيكم بحال الكرواسه اللي كتشريو في كراج علال في درب سلطان ديال الدرهم ولا ديال 10 ريال، كتلقى كرواسه هي طالعه ملي كتجي تحلها كتلقاها بريوشه من الداخل البابه. سي كوم سا. دونك هما كيطيبوا فران بلديه. دونك الا كانت بغيتو الفيولاج يكون مزيان في لا فينوازري ديالكم فو يوتيليزي ان فور اير بولسي ولا لا شالور تورنونط وتكون لا طومبيراتور ديال الطياب ديالها de 180 حتى 200 دوغري. بالنسبه للناس اللي التحقوا في لو لايف ما فيها باس، دازوا معلومات كثيره يتسالي لو لايف، ديروا شويه الوقيت ورجعوا شوفوا لو لايف من اللي بدا. داكور. دونك انا كنشطب على الاسئله. دونك شطبت على الاول الثاني الثالث. وي صعوبه الطهي نرجعوا حيت هذا سؤال اخر. كانت عندي صعوبه في الطهي. داكوغ صعوبه في الطهي راني شرحتها. الصعوبه في الطهي رانا هو لا فينوازري كتحتاج اون طومبيراتور ستابل. يعني فينوازري كتبغي اون شالور ستابل، يعني توصل لها لا شالور ديالها بطريقه ثابته. ما كتبغيش سميتو ما كتبغيش يقولوا لي الدبدابه في الفران، تحل الفران سد الفران تنطلع على واش طابت كتحل الفران كيخرج لا شالور هاي رجعات. وجرب سير حل على كرواسك في نص طيبه غادي تحل عليها طلع عليها شويه تحمر تلقى اسد الفران تلقى تفشات. لا فينوازري كتبغي الحراره باش ديمارات، حراره باش بقات طيب. بريشوفي لو فور à 180 degrés فينيسيون 180 degrés، ما تزيد ما تنقص باش بديتيها باش تساليها. ما تحل الفران ما تسد الفران. سي كوم سا لا بات فويتي اون جينيرال، سواء اللي بالخميره سواء بلا لي خميره. كي بديتي لا شالور بالاول ساليها. دونك هنا فين كتجلى الصعوبه ديال الطهي والزربه ديالنا بافوا. دونك ندوزو للسؤال اللي قيت هنا، لون ذهبي بحال ديال الباتيسريات. وهذه صعيبه شويه مي بوسيبل في لا ميزون علاش لا. دونك نورمالمون في باتيسري عندهم ان فور كنسميو روتاتيف، ان فران روتاتيف كيدخل فيه شاريو كبير. جو بونس راه كتمشيو كلكم المارجانات وكارفورات كيبان لكم فينوازري خارجه كيكون واحد الفران كبار، الوغ كيدخل الفران كيبدا يدور بحال الشاورما هنا كيخرج لك فينوازري مقاده في اللون ما كاينش مشكل. سي بون. فران عادي ديال الدار اللي كيتشعل الفران الحراره من فوق لتحت ولا الفران ديال الكاز صعيب يعطيك اللون محد في لا فينوازري. الا كنتي كتقلب عليها في الفران بحال هكا صعيب، نقول صعيب. كاينه واحد لا ميثود ماشي ما كايناش، كاين واحد لا ميثود مي بون نقدروا نشرحوها ابخي. بالنسبه للناس اللي عندهم تبارك الله دي فو سوفيستيكي بوش ويربول جو سي با الماركات اللي عندهم فران ميناجير داكور، ما عمرك دير بالنسبه تنقول انا في الدار. اما بالنسبه للفران
Il faut que la farine coagule avant que le beurre commence à fondre. Ah, bien sûr, c'est parce que si la coagulation des protéines de la farine empêche que le beurre trouve un issue. يعني خاص le voile glutineux يسد les issues elle a le beurre. Donc comme ça donne vraiment le goût, premièrement le goût, l'aspect croustillant. Et on sent vraiment la viennoiserie. Donc c'est un petit peu très technique d'expliquer ça. انا كنقرا تبارك الله على السيد الاستاذ ديالنا خالد، استاذ ديال الانستيتو اوتيليير ديال المحمديه، راه كنحييه من هذا المنبر هذا، راه كنا واحد من التلاميذ ديالو. دونك فوالا راهو معنا في اللايف، جو لو سالو، تبارك الله عليك. دونك فوالا دونك كما قلنا حنا اللون الذهبي. دونك الا بغينا نحصلوا حنا اللون الذهبي ديالنا اون اون سول شوز، خاص يكون عندنا ان بولفيريزور كنديروا فيها الحليب افيك ان بتي بو دو سكر، اولا كنديروا فيه ان بتي بو دو جون دوف، الحليب ان بتي بو دو جون دوف وكنرشوا. الوغ هذاك الرشه كدير واحد ليميديفيكاسيون، كتوميدي ديك لا سورفاس ديال لا فينوازري. اول حاجه مزيانه، علاش مزيانه انك كتمنع لا فينوازري ديالك تشقق. غادي نرجعوا للفاكتور، باقي لي فاكتور ديالنا باقي كاين، كتمنعها تشقق سي بون، وكتمنعها كذلك انها تفورمي اون كوش اون كروت، دونك تشقق وتفورمي اون كروت. باغ كونطخ الديفو اللي كديروا كاملين في الدار، انا جو بونس حنا كنهضروا دابا في لا ميزون، الديفو اللي كديروا كاملين كتشدوا بيضه اولا بيضه كامله اولا جون دوف، كتشدوا في البانسو، كتبدا تضربوها بالبانسو مزيان، كتجيو حتى الفيطاج اللي عندكم هنا كتضربوه حتى هو. اشنو كيدير البيض ملي كضربوا الحراره كيولي يدير بحال لاكول، كيشد الكرواسه ما كيخليهاش ديفلوبي، بحال غطلع كيشد هذاك البيض كيسوديها ما كتبقاش تطلع مازال، هي طلعات كتلقى لا فورس باش كتطلع كتفرقع ولا كتشقق. دونك سي لا مانيبيولاسيون ديال لا دورور. لا دورور فيه مشاكل، ما تضربش بالبانسو، ما بقيتش اللي كيضرب البانسو. الا بغيتي البانسو تشري بانسو خاص ديال الفينوازري. هذا البانسو خاص ديال الفينوازري فيه الزغب، كيديروا سميتو داك الزغب ولا داك الشعر اللي في البانسو كيكون اليمونطير، ها باز حيواني، غياخذوه من الحلوف ولا من الحولي ولا من العود ولا من حتى شي حاجه، المهم باش ما كيكون رطب بزاف. يعني اين فوا كضرب ضربه وحده كي سميتو لاكي لك لا فينوازري كامله. باغ كونطخ ما بقاش كيتستعملوا الناس لا دورور بسميتو بالبانسو، سي شي قديم. كاين طريقه بولفيريزور، تمشي عند دروغري كتشري بولفيريزور، تمشي لايكيا تشري بولفيريزور عمر بالحليب، رشه بحال هكا صافي كتجي اللون هوموجين. منها كتقتصد سميتو لا دورور، منها ما كتوسخش الفينوازري، كتدخلها للفران كتجيب لك واحد البلاصه شبعتيها بيض كتبان لك رجعت بحال الاومليطه محروقه، ولا راه حيت كنشوف هاد الامور كتبان لك كدير واحد القشره وكتشم ريحه البيض، في ريحه السفره ديال البيض فوق الفينوازي. صافي فيفيتي ما بقاوش كيديروا الناس هاد سميتو هاد كاين ان بولفيريزور. راه في لي سوسيتي الكبار ما كاينش بولفيريزور، كاين واحد البيستولي كبير كيضرب فيه، كتكون فيه واحد لا ماتيير اللي كتكون في ديال الدورور، كتكون فيها البيتا كاروتين مخلطه مع كلكو سوليوشن، كترش داكشي كيرجع لا كولور مقاده. اولا بغيتو نعطيكم من بون دورور مزيانه مخيره، مي سا فا كوتي ان بتي بو، مي بون 20 درهم. بوليسيما نون سكري، بوليسيما نون سكري مخير في لا دورور، كيعطيك واحد لا دورور ان تري امبيكابل، كيخرج لك بحال ديال لي بولونجي. دونك بوليسيما لي نون سكري خدم به مزيان مخير. دونك ايفيتي البيض، انا نقول لك من هنا ايفيتي البيض، ما تحتاجش البيض لصقه. هو رجعوني للاستاذ ديالنا خالد راه قال لك البيض سي ان بروتين كي كواغول، يعني شرح لك الكواغولاسيون ديال البروتين. انا فاش غنضربو حاره كيرجع كيتكنزز داك سميتو، الو منو كيرجع كولا، راه ما كيخليش لك الديفلوبمون ديال الفينوازري ديالك، عمر ما ديفلوبا، والاسبي ديالها ما غاديش تجي زوينه. اون بليس كو سا كينشف لا سورفاس ديال لا فينواز، داكشي علاش بعض المرات ملي كتورك عليه كتبان كلها كتفرتت،
سي اكوز ديال البيضه. سي بون. دونك لون ذهبي بحال ديال الباتيسريات جاوبت عليه، شطبوا عليه. ما كتجيش منفوخه، سي فري ما كتجيش منفوخه. علاش؟ دونك طويل هادشي بزاف، اسئله كثيره. ما كتجيش منفوخه، سي بون. دونك ما كتجيش الفينواز غير نورمالمون ما كتجيش منفوخه حيت ما عطيتيهاش حقها في الخميره. نورمالمون في كيلو ديال الدقيق، في كيلو ديال الدقيق تقريبا لو طو ديال الخميره اللي كنديرو فيه نقدروا نوصلوا حتى 40 غرام ديال الخميره، نقدروا نوصلوا حتى 40 غرام ديال الخميره، ونقدروا نوصلوا اكثر من هكا بعض المرات 50 غرام كاع ديال الخميره الا كان جو بارد بزاف. مي لو طو ما بين 30 حتى 40 غرام ديال الخميره، باسكو الكرواسا عندها جوج ديال لي فاكتور اللي كيخليوها تنفخ: لو بون فيتاج او تختار اون بون ليفور. ما كنديروش اشاره الماركات، مي موا جو بريفير لو صفر. جو سي با، مي لو صفر تري بون مارك، كتعطي الكاليتي في سميتو في خميرتها زوينه. جو سي با، مي بون انا جو في با بوبليسيتي، مي لو صفر ما لقيتش فيها مشكل. وي مسيو مراد، بيان سور لا فورس ديال لا فارين، باسكو سي لا فورس. علاش ملي جا الفورس راه جا من لا فارين؟ باسكو لا فورس، باسكو سي يا با ان غلوتين. نعطيكم نشرح لكم هاد الكلمه اللي قال السي مراد لو شيف ديالنا مراد، كو قال لك لا فورس ديال لا فارين. سي فري، باسكو نعطيكم مثال. ملي كتكون عندنا اون فورس في لا فارين، سيتادير انه il est très riche en gluten, n'est-ce pas? Et lorsque la farine est riche en gluten, normalement غتولي عندنا ce qu'on appelle ورقه. يعني لا باط غادي تعجن لكم، غتولي لكم بحال هكا، بحال بابي ورقه. نعطيك مثال: نفاخه بطبيعه الحال، نفاخه بريد الدري الصغار، شديتيها بقيتي كتنفخها، ما حدك انت كتنفخها وهي كتنفخ وكتعطي الفوليوم. باغ كونط النفاخه الا كانت فيها تقبه ولا جوج تقبات ما غتنفخش اولا غتفش. سي كوم سا لا فينوازري. الا كان عندنا لو ريزو غلوتينو مزيان والعجينه معجونه مزيان وما فيهاش دي فيسور، ما كنشوفوهمش، فيها تقبات ولا فيها شقات، راه في وسط فملي كتنطيبها كتنفخ شويه، كتطفش، كيولي يخرج هذاك لو غاز كربونيك ديال الخميره، كيلقى فين يخرج شويه كتفش. سي كوم سا. راه الا كانت بيان سور الا كانت العجينه معجونه مزيان، كنتي اختاريتي لا فارين دو كاليتي وكاين لو غوزو غلوتينو، يعني كتشد لاباط ديالك كتيريها بحال هكا ما كتقطعش، باش كتعرفين بون بات دو فينواز كتجبد. داكشي اش كتجي لك لا تشوش دو شيف ملي كيشد لا فينواز غير ان تريون كيضربها مع الرخامه، كتبان لك كطوندا، باسكو الغلوتين خدام مزيان. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك الغلوتين خدام مزيان. دونك الكيسيون ديال انها ما كتجيش منفوخه من الغيزو غلوتينو، يعني الغلوتين خاص يكون لاباط ملي انت كتسرح لاباط باش فورم بهادي بتي بان ولا دي كرواسون، ما خاصهاش تكون فيها لا تقبه لا شقه لا حتى حاجه، خاصها تجي زربيه من هنا وزربيه من اللي هو الورقه. انت حتى كتيريها بحال هكا وهي شاده معك، ملي كتفاصونيها وكتحطها كتلقاش فيها التقبات، ما تلقاش فيها الشقات. الا لقيتي فيها الشقات نرجعوا الموضوع، انا بط عندك قاصحه ومع معجوناش ودقيق ما مازلتيش، نرجعوا الخميره كذلك راه خاصك تعطي لو مينيموم في هاد لو طومبيراتور اللي فيها حنايا، في لا طومبيراتور امبيونت 2 ديال السوايع ديال الخميره، ما تزربش 2 السوايع، وما عمرك تفورسي الكرواسه تخمر، راه ما عندكش ايتوف، حيت لي انت كتقول انا غادي نديرها في الفران غنشعل ليه وغادي نخليها تخمر. لا، الفران عمر ما كان خماره، حنا كنبغيو نربحوا شويه الوقت وصافي وكندخلوها للفران تخمر، ما عمر ما كان الفران خماره. راه اليوتيوب راه عندها ان سيستيم فيه الحراره وفيه واحد فرفاره صغيره كتطلق ليميديتي باش كتخلي الكرواسه
ما تنشفش ديورون لا فيرمونطاسيون. لي توف حاجه انك تحطها في الفران اللي هو جاف وتحطها تخمر في منطقه جافه، اش كدير؟ كتشقق، كتنشف، كتشقق، كتسيشي داك لاباط ديالك، وملي كطيب كنرجعوا لو ميم بروبليم اللي كتبتو ليا، ان فاش كطيبي كتشقق. دونك احسن حاجه الطريقه ديال التخمار تري فاسيل. شد لاباط ديالك، فاصونيها، بولفيزيها مزيان باش تكون اوميد، وحطها في واحد البلاصه وسد عليها الفران، ما تشعلوش، سد عليها الفران وحسب لها ساعتين ديال الخميره ديالها تمام والكمال. ساعتين، ما تزيد ما تنقص، ساعتين في 25 دوغري 30 دوغري ما كاينش مشكل. مي الا كانت شي بلاد فيها 40 درجه ولا فوق 30 ساعه تكفي. دونك فوالا، نكملوا معاكم من سميتو، نكملوا معاكم لي زانومالي. دونك قلنا ما كتنفخش، حيدناها. عندي مشكل في الفينوازي كتحل ليا دورون لا كويسون، كتحل راسي نورمال. نشرحها لك بواحد الطريقه زوينه، حيت هذه مشكل كيوقع بزاف حتى في لي جون ستاجير عندي كتوقع. انا كنشوفها ديما ونعيا من خاصم، نعيا من نهضر في هذه الامور هذه، لو ميم بروبليم. هذه القضيه كتحل، سواء نشرح لكم طريقه المصطلح اللي كتحل فينوازغي ديالك، كرواسه باغ اكزومبل، روليتي كرواسه ديالك كطيب، هذاك الاخر ديالها كيدير هكا ولا بعد ما فاش كتجبد الكرواسه كتجي زوينه، كتبقى دايره بحال هكا، كدير بحال هكا، كتبان لك كتشوف شنو كاين من الليل، هي كتحل. الو هنا سي ان بروبليم هو عادي جدا، كوريجي بكان الصح، وهو المشكل ديالكم ولا كتجي ناشفه. وملي كتسرح انت لاباط ديالك، كتبغي تسرح لاباط ديال طاليتو، كتشبع الدقيق بزاف، كتلوح الدقيق غنضرب معاها، كندلك لاباط ديالي نعطيها الدقيق في الاخر نبدا ندير ليتو صافي سي بون انا ربحتها. مي tu as commis une grave erreur, c'est que tu as d'équilibrer la recette. يعني راه عندك غير 500 غرام ديال الدقيق عطيتك انت، دابا لحتي فيها 100 غرام دخلتي لها. الوغ الدقيق شنو كيدير؟ كيلعب على واحد الحاجه، ملي كتحط ليتور على ليتور كاينه ها العجينه، ها الزبده لداخل، وكدير واحد لا سورفاس ديال الدقيق حرشه. فاش كتحط لك ملي كتبدا طيب كيبدا تقلع، كيولي غير يدخل هنايا، صافي كتبدا تحل الكرواسه. علاش؟ حيت ما كاينش الزبده اللي كتلصق عجينه مع عجينه، درتي فوقها واحد الدقيق، زيتي، خللتي بالتوازن ديال لا غوسيط. يعني الطريقه الصحيحه باش ان الكرواسه ما تحلش لك في الطياب، انت كتعطي ليتور وحداك واحد لابروس، واحد الشيته ولا واحد لابالايات، كتمسحها مزيان من الدقيق، تمسحها كالحيده من الدقيق، عاد باش كدير ليتور ديالك سرح طيب الدقيق ماشي مشكل، تتسرح. مي قبل ما دير تسد لي بليور عاوتاني باش تبلي لاباط، مسحها كاريمون من الدقيق، وما فيها باس. سرد يديك شويه بالماء ودوز عليها بحال هكا بيديك بالماء حتى كتحس بلاباط انها كولون، عاد باش دير لي تور ديالك. ولا ميم شوز فاش كتبغي تفاصوني، مسحها مزيان من الدقيق، عاد باش فكر تفاصوني سي بون. دونك هنا ما غاديش تحل. دونك جو بونس راني ساليت بزاف، كاين عندكم ليكا بزاف. دونك كتشقق ملي كتخرج من كتفش ملي كتخرج من الفران. وي سي فري، هذه ملي كتفش ملي كتخرج في الفران راه شرحتها لكم، باسكو عطيتيها الطياب كثير والحراره كثيره، كتبان لك تحمرات وتنفخات، مي هي راه على الانتيريور لداخل راه باقي ما وصلاتوش الحراره، شوطتيها وخرجتيها وتفشات، يعني راه لداخل باقا معجنه، باقا خضره، باقا الخميره باقا كتلعب، باقي ما وصلاتش لا طومبيراتور. دونك لا طومبيراتور ا كور n'a pas atteint les 180 degrés. دونك دوزو هادي ملي كتبرد كتولي ثقيله على حسب لا ماتيير غراس اللي استعملتي مارغارين راه غادي تجيك ثقيله، حيت باسكو المارغارين تقل من الزبده، باسكو لا مارغارين تقل من الزبده، هادشي اللي كاين. فمارغارين عندها لا طوندونس ديالها انها فاش كتفيجي كتولي ثقيله قاصحه. باغ كونطخ لو بور
اللي عنده لا طوندونس كيبقى رطب خفيف باسكو لامي البابه اللي في الكرواسه كتمص الماده الدهنيه. باغ كونطخ الماده المشبعه لي ولا هيدروجيني اللي كاين في المارغرين لا. دونك هذا الفينومين انك ملي كتبرد كتجي كتولي ثقيله، كنلقاو هذا الفينومين غالبا في الكرواسه ولا في الفينوازغي اللي معجونه بالمارغرين. طريقه التخمير الصحيحه من فضلك، طريقه التخمير الصحيحه اللي كنتبع انا مزيانه، طريقتي انا كنعجن العجينه في الاول كندير انوطوليز. شنو هو لوطوليز؟ كنعجن الدقيق والحليب. شنو عندي في العجينه؟ 500 غرام ديال الدقيق، 250 غرام ديال الحليب ولا الماء على حسب. درت نيدو راه كندير الماء، درت الماء درتش نيدو كندير الحليب. كنعجنها بحال هكا العجينه ولا ماء ليكيد. كتعجن مزيان واحد 10 مينوت بروميير فيتاس. كنشد داكشي كنسد عليه في الميكا، كنحطو في الثلاجه، كندير لا سو كون ابيل اوطوليز 3 4 5 6 7 سوايع الى كامله حتى الغدي، ما كاينش مشكل. كنجبد العجينه ديالي، كنكمل لها باقي العناصر، كنخلي الخميره هي الاخرى. كتعجن ليا لاباط كتجي الاستيك مزيانه مقاده. كنشدها كنسرحها شويه بحال هكا، كندخلها الكونجيلاتور باش دير البوانتاج. كونجيلاتور كتنزل ليا في الحراره وكتبوانتي باش كتعطيني الريحه زوينه. يا ابخي كنجي ندير لي تور ديالي، الامور ديالي كامله سي بون. كنفاصوني كنخليها تخمر ساعتين، ما كنديرهاش في الفران، ما كنديرهاش حتى ساعتين حقا. كندير لا دورور غير مره واحده قبل ما تخمر، تشبع لا دورور بالبولفيريزور صافي. دخل الفران، تسخن الفران ديال على 180 200 دوغري صافي. بغيتها تجيني شويه كروسيونط الفيولي بزاف، راه كنفوت لها الطياب صافي. هذه هي الطريقه ديال التخمار ساعتين. دونك النوع ديال الزبده ديال التوراق واخا داكور. دونك انا هاد الزبده اللي كنستعمل بزاف في التوراق. دونك هذه بالنسبه للبور سبيسيال انيمال. دونك نيوزيلاند هي اللي كنستعمل. دونك نيوزيلاند راه تبان لكم نيوزيلاند، هذه هي اللي كنستعمل بزاف انا بالنسبه ليا. ناس اخرين راه كيستعملوا هي اللي كيتستعمل كلشي كيستعمل باتيسيري تكون كيستعملوا ويست برو ونيوزيلاند. باتيسيريات كاملين ما كاينش واحد كيستعمل. ودابا لايريش كطيح موان شير. لايريش ديال ايرلاند كطيح موان شير، مي كيسيون دو نيوزيلاند. الناس اللي كتسولني على واش المارغرين مزيانه للتوراق، انا النصيحه من عندي ما عمرك تخدم بالمارغرين. اللي الا كنتي غتعلم لا فينوازغي تال كيلي عمرك تخدم بالمارغرين، خدم بالبور انيمال. انا نعطيك علاش. دابا المارغرين هي غتعطيك سميتو، غادي تعطيك لا فاسيليتي، وتعطيك الفاسيليتي في الخدمه، الفاسيليتي في الفاسوناج، تو سكو تي ما كاينش مشكل. مي راه الديفو ديال المارغرين خاصك تعرف واحد القضيه. المارغرين دير بحال الكولا لداخل. راه نشدك دابا انا كرواسه نعجن لك، انا دابا نقدر نعجن لك كرواسه بالمارغرين، نعجن لك كرواسه بالزبده سبيسيال والبوغ انيمال، ونحطهم بجوج ونخمروا قد غتبقى ديال الانيمال خمرات دغيا، وتبان لك ديال البور المارغرين باقا شاده في بلاصتها، وراهي ضربات كثر من ساعتين باقي الله كتحرك شويه. مي باغ كونط فاش كدوزها في الفران كتبان لك كتنفخ ديال المارغرين وديال الزبده كتنفخ عبارها حيت خمرات. ملي كتجي تقطع ممكن تبان لك الاخرى فيها واحد الفيولاج بحال داك الباغيط اللي كتشريو بالدرهم، باغيط ناشف. الفيولاج ناشف ما فيش ما تبنن، كيتلصق لك في البالي. ها ما عمر انك تفكر دير فينوازي بالمارغرين. ما تقولش انا كندير اون فينوازي بالمارغرين، باسكو المارغرين سي في بور اوتر شوز، peut-être pour la pâte feuilletée, pour les vol-au-vent, pour autre chose. مي لا فينوازي عطيها البور انيمال، ما عطيتهاش بور انيمال بلا ما تصدع راسك. كاين كنديروا لو بور سبيسيال. لو بور سبيسيال c'est-à-dire un mélange entre la margarine ou le beurre animal, ce qu'on appelle le beurre spécial. مزيان. مي باغ كونط هذا الشيء اللي كيديروا لي باتيسري دو موين غام كيخلطوا كيديروا البور سبيسيال، يعني ميلونج اونتر لو بور انيمال مع لو بور من المارغرين. مي في الدار نتا دير مارغرين
في الفينوازغي تقول انا حصلت على ماركا على فينوازغي كوم يلفو، راه ما متفقش معاك. راه سير تمشي للمارجان جو بونس، راه شري ديال المارغارين وشري ديال لانيمال وغتشوف لو غو لا علاقه وما غاديش تعجبك. دونك ندوزو دابا. ما كتجيش مورقه، قلت لك هذا سي ان اوتر فينومين. فينوازي دغالي ما كتجيش مورقه، وي ما كتجيش مورقه، ماشي ما كتجيش مورقه، ما كتجيش الفيولي، لا بات فويتي سامبل هي اللي كتجي، خاصها تجي مورقه. نفرقوا دابا حيت هذا السؤال هنا ماشي في المحل ديالو. كنقولوا خاص تجي لا بات فويتي سامبل اللي بلا بالخميره فويتي، مي لا فينوازغي لا بات فويتي لوفي خاص تجي الفيولي. هو الفرق. ما تقولش لي هذه خاص تجي امبوسيبل تجي مورقه، كتجي الفيولي باسكو لا ليفيور الخميره راه كتكون اونمي، هذيك لالمي كتعطي دي زالفيول. دونك باش حنا نوصلوا انت بغيتي كرواسك تجيك الفيولي، خاصك تريسبكتي كو لا بات ديالك دورون لو بيتريساج ديالها كامل من ديباس با لو 25 دوغري، وتكون عندك اون بات bien pétri et bien coagulé durant la cuisson، تكون لا كواغولاسيون ديالو مزيانه، وتكري لو ريزو غلوتين، يعني خاصك دقيق زوين، وتريسبكتي لي تور. حاجه اللي كننصحكم عليها ديما، ايوا ملي كتكون تصاوب الزبده بعد ما الانسان ما كيبغيش يضيع لاباط ديالو، راه ملي انا كنحط لي تور ديالي كندير التور الاول كنفيريفي بعينيا، كنشوف لاباط ديالي كنهز لاباط ديالي كنقلبها، كنشوف البلايص اللي ما شداتهمش الزبده، هذوك البلايص اللي ما شداتهمش الزبده وما دازتهمش لاكور ديال الزبده كنإليمينيهم، كنحيدهم. انا خاصني نشدها لاباط اللي واصلها الزبده، باسكو هذيك اللي واصلها الزبده غنكون نتيقن بلي غنحصل على ان بون الفيولاج، ان بون لوفي durant la cuisson. Parce que durant la cuisson, la pâte feuilletée ديالنا كتنفخ و la matière grasse كتسيبارا وكنحصلوا على لي زالفيول. جو بونس البورطابل ديالي وصل لواحد 20% هاد الديشارجه. ندوز داكشي دغيا، نخلي هاد اللايف مره اخرى عاوتاني. وي السؤال باقي لي 1 2 3 4، باقي لي 4 الاسئله نسالي. كتجي بحال القرص او بحال الخبز، قلنا لك واحد الطريقه خايبه اللي كتوقع ديما بعض المرات، وهو هذا المشكل ديال كتجيني بحال القرص ولا بحال الخبز. سي فري كتوقع هذه القضيه حتى عند لي باتيسري، يعني بعض المرات ما كيسخنش الفران ديالو اسي، اولا كيكون الفران ديالو اوميد من الداخل، حيت لوميديتي الا خمرات في ان اندروا تري اوميد بزاف، لوميديتي لا فارين كتمص لوميديتي، ولا شديتيها وديماريتيها في فران كان اوميد وفازق، ولا بعض المرات تحتي فوتشي ليها القياس ديال الماء اللي كتكون باش كتجمع لاباط، ان الماء لوميديتي كتكون اللبابه. ديما ديروا هاد القضيه، الماء ولوميديتي. او جرب طيب كرواسور شاب لا فابور، ملي تخرج من لا فابور تلقى عندك بحال بريوشه، باسكو لا فابور كاين شويه لا فابور كاين شويه لوميديتي، فران عندك اوميد. خاص فران اللي كيطيب كرواسو يكون اون شالور سيك تري سيك، ما يكونش فيها ولو ايسو ديال الريح اللي كيكون فيه بيان سور لوميديتي، خاصو يكون ان اير سيك. سي بون، داكشي علاش كتجي قرص، كتجي بحال القرص، كتجي بحال البريوش من الداخل. سي بون. السمك المناسب، هذا سؤال اخر. شنو هو السمك المناسب؟ نورمالمون ملي كتايطالي لاباط ديالك وكتسرحها راه كتوصل تقريبا حتى من الاحسن. علاش؟ حيت غتيريها، خليها 2 ملم 3 ملم وتيريها. ملي كتيريها كتولي 1 ملم بحال هكا، دونك 2 3 ملم سي بيان. واخا تجي شويه ايبيس، مي راك كتيريها كتطونديها بحال هكا باش كتروليها، ما كاينش مشكل. واخا باقي لنا سؤالين ونساليو. تشقق العجين اثناء الطهي، راه جو بونس شرحتها. كتشقق لاباط اثناء الطهي حيت استعملتي واحد الدقيق
ما فيش جلوتين. يعني الدقيق اللي خدمتي به ما فيش جلوتين، يعني استعملتي واحد الدقيق غير خاص للفينوازغي. يعني استعملي المره الجايه دقيق خاص لافينوازغي ما غتشققش لك. وإلا كانت انفيسيور ثقبه شقه في العجينه كوني على يقين غتشقق. وإلا كثرتي البيض كثرتي لا دوغيغ بزاف راه اوتوماتيكمون معاك كتخمر سميتو كدير واحد لاكول كتشقق لاباط. دونك سي كيسيون تكنيك. كيفيه الصحيحه للعجن. جو بونس الكيفيه الصحيحه للعجن الطريقه اللي غنعجنوا بها الكرواسون، يعني الطريقه المزوينه اللي كننصحكم بها كاملين، وهو ما فيها باس. عندك كاين فاغين، نرجعوا حنا منبقاش نصدعوا راسنا بزاف. عندك كاين فاغين مزيانه، شد ديك لا فاغين ديالك بيتها في الثلاجه حدا الخضره من تما، ولا غطيها بشي بلاصه ما يدخلش الريحه ديال الخضره. خليها لا فاغين ديالك تبات واحد الليله، تاخذ واحد 6 دوغري تما مزيان. اول حاجه غتكون تيقنتي بلي ان لا فاغين ديالك بعدا غتكون دو بون كاليتي. ملي كتكون لا فاغين سخونه خايبه كتشرب بزاف، خاص تكون لا فاغين بارده. دونك باسكو لا غوسيت بعد ما كتقول الدقيق كيشرب ليا بزاف حيت كتكون لا فاغين سخونه. دونك بيت لا فاغين ديالك في سميتو تكون 6 دوغري، كلشي يكون 6 دوغري ماشي مشكل. ديماري كلشي 6 دوغري. ما تنساش في لا فاغين حنا في المغرب راه من الاحسن ملي كتكون تعجن الكرواسون ما ديرش في لا ماتيير غراس اللي كتكون في لانكوربوراسيون دير الزبده، من الاحسن دير الزيت. هنا في المغرب الاحسن دير الزيت باسكو الزيت كيعاون الجلوتين يخدم. جربوها اللي كتخدم المسمن، نتوما اللي كتصاوبوا المسمن راه كديروا ليه الزيت من الفوق وكتكون في لاباط زيت ما حدا اللي كتشبع الزيت هي الجلوتين كينشط. ديروا الزيت لداخل، ما تبقاش ديروا الزبده، ديروا الزيت ماشي في التوراق في العجينه. دونك البيتريساج الفرازاج 10 مينوت بروميير فيتاس، بيتريساج 10 مينوت دوزيام فيتاس. veillez à ne pas dépasser 25 degrés. لاباط عندهم تعبروا بالترمومتر ديالكم 25 دوغري صافي سيرو حطها في الثلاجه. والطريقه زوينه اللي كندير انا وهذه كتنفعني بزاف، وانا شنو كنعجن لاباط فيت لاباط فينوازغي ديالي كامله، كندير ليتو كنسالي حتى الامور ديالي كامله، كنعاود نسرحها كنعطيها تقريبا واحد ليبيسور ديال 3 ملم، كنقطعها على جوج، كندير لها بابي فيلم كنحطها في كونجيلاتور حتى الغد ليه فاق الصباح ونرشقات لي على فينوازي كنخرجها كنخليها تاخذ شويه لا طومبيراتور امبيون ديال المطبخ كتولي مطاطيه، كنضربها مزبرولو كتسرح ليا مزيان. حيت المشكل اللي كتوقع لكم عارف هو لا ريتراكسيون، انه فاش كتسرح لاباط كتبغي تقطع كتعود تجمع لاباط تا قطعتيها مثلثات مقادين غير كتهزها من هنا كتبان لك تجمعات، باسكو لاباط نا با بري دو روبو. باش انت تفادى لا ريتراكسيون ما عرفتش لا ريتراكسيون التقلصات كتقلص لاباط بيتها في الثلاجه حتى الغد ليه في كونجيلاتور، خليها تاخذ لا طومبيراتور امبيون، تعطي لا فارين قطعها كتبقى لي تريونغل كما قطعتهم كما غيبقاو، خليهم شويه ياخذوا لا طومبيراتور امبيون، سرح جبد ايتيري مزيان لاباط وفاصوني وحط يخمروا ساعتين ودخل كرواسه كطيب بالصحه والعافيه. شكرا، الحصه القادمه ان شاء الله. يعاونكم.